السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم عبد الرحمن من قناة No Commentary Gaming. ان شاء الله اليوم يا شباب راح اكمل تختيم تحديث Far Cry Hour of Darkness. اول اشي انا عربت اللعبة، يعني خليت اللغة عربية عشان نحاول يعني انتوا تفهموا، في ناس ما بيعرفوا انجليزي عشان هيك. وان شاء الله تستمتعوا بحلقة اليوم، ويلا نبلش. هاي رجعنا على المنطقة نفسها، بس اعرف شو هي المهم اللي لازم نعملها هلا. في صوت صياح والله. طب okay احنا نروح على الخارطة، هاي شايف كلها صارت العربي خريطة وتكبير. شكله هون موقع الهبوط، محل موقعنا. مش شايف مهمة تانية انا. ايش في هون؟ ما في شيء، لا تروح 200 متر. طيارات بقى بتقصف لسه تبعتنا النفاثة. هلا ما طلعناش ولا نمر، الله وكيلكم. الله صوت القصف يخوف. اها في محل هون. لا كنا هون احنا، بس ما اخذناش شيء. تقريبا بعد المعركة اشتبكنا مع مقاتلات الهجوم الأرضي السريع، تم إسقاط طائرة واحدة وتدميرها، تم رد مظلتين باتجاه الغرب والجنوب الغربي من هذا الموقع، المظلة باتجاه الجنوب الغربي هبطت في أسفل النهر، أرسلت دورية للعثور على الأعداء وأسرهم، تناولت تقارير إضافية عند أسرنا للطيارين. موافق. يعني في معسكر، أيوه لازم نروح لهذا. وين هو؟ اها ننزل على ال zip line، يلا. هاي والله الطيارة. شايفه؟ خلصنا عليه. bye. والله احلى هو هذا. معسكر اعتقال، يلا. لا الفيتناميين. okay حسب ما عرفت انا انه ممنوع نهاجمهم. هيو تم اسر اعضاء وحدتك واخذوا الى موقع اخر، واعثر على اعضاء وحدتك وحررهم، سينضمون اليك في محاولتك للهروب. جوكر موسى يوكل بحاجة لمساعدتك، كن حذرا، ان ماتوا فلن يعودوا للحياة، فاي ان سيكونوا موتا نهائيا. okay اذا هيك عندي خطة انا الف من ورا. ليش النزول؟ بدناش النزول هلا. لا لا لا. هذا نزل. انما لحالنا ما شفناهوش. معنا كاتم بس كان شغل احلى. هذا هو. Come here, come here. خطر صامت. حلو. هذا حابب افتحه بس. هذا شاف الجثة. هذا مهمة، لازم نكون والله stealthy على الآخر. اطلق النار أو تفاعل مع الأقفاص، تحري الحيوانات، ستهاجم الحيوانات الخطر الأقرب، سبب الفوضى. okay. يا عم ايش؟ مين اللي بيطخ علي؟ في ناس مش شايفهم قناصين ولا اشي. يا خلصنا عليه. ايوه فوق. ايوه yes خلصنا المنطقة. يلا تعال بدون alarm. Firebase Echo, this is Python 2-5. I've neutralized an enemy camp. Fuck, am I ever glad. يلا قوم. طبعا يا شباب انا قلت لكم ختمت Far Cry سلسلة عندي في القناة 36 فيديو، بحط لكم الرابط زي description زي هيك. يلا تعال تحرك. يلا نشوف ايش ما عندنا كمان هلا مهمة. في عنا ولاعة هون، هات نطلع لها. Come on, I got it. I got it, I got this. Firebase Echo, Python 2-5. I've got Private Chavez with me now. He's alive and well. Outstanding, Python 2-5. We'll be waiting for you. Okay. روح من السجن كده. سيساعدك مرتزق قتال العدو، استخدم الوضع كمين دون أن يحدث تسلل. okay. إذا حطينا C بينزلوا معنا. G H أعطاء أوامر. okay، يعني بقدر أعمل هيك. في عندي G H فيش لسه. بقدر يعني أعطيه أمر يروح يطخ واحد ويقتله stealthy أو إشي. في وحدة فوق. نص راسه. والله ما شايف حدا. ايوه في حدا غيرك؟ ايوه عيب عيب يلا. تحت تحت. عندنا قنبلة. راحوا. والله قلبت حرب رسمية هون. يلا مين ضل؟ يلا جيلة. قوم قوم. ناس شتيمة يا ولد. وين الاخ؟ وين راح؟ اخذنا الولاعة هاي. دول بيخلصوش يعني. No problem. okay يلا ايش عنا المهمة هلا؟ ايش المهمة المبكرة؟ هلا اهرب. خلص بدنا نطلع، بس ما قلنا ايش تروح على هون. هون وين؟ هون. نهرب لقدام خلص. يا ريت ضافوا والله سيارات ولا اشي نقدر نتحرك اسرع، هيك ماشي في الغابة ممل. في ناس في المنطقة كمان. هات تعال من هون على ال zip line اسرع. يلا في تنين هون. طيب كيف نعطيك اياها بصراحة؟ كيف خلصنا. اها واحد ميكروفون. Python 2-5. This is your last chance. We have been very patient, but your time running out. بعده. Stop hiding. هيك خلصنا عليهم. يلا هات نشوف سلاحهم هاي اللي بتعملوه. هي والله ممتاز، حلو. يلا يا معلم نطلع. شوف الخرطة فتحت شي جديد أظن. لا بلدة زراعية. هاي البلدة هات نشوف شو فيها. قاتل أفضل قتال. خليك على الأرض. اها شكله في حدا جوا. لا هدول بعيد عنكم بقر. نطلع شوي شوي. هيك احسن اشي. استنى اشوف ليش مسكر. طيب كأنه هوا. طلع ما شافوش. تعال هيها هيك. يلا اللي بعده. طيب هدول نطلع بكل احترافية احنا من ورا. في موز هون. ليش هيك ما قدرتش احكيها موز. انا شجرة زي دايما. والله القصف مخيف. هاي في واحد هون. Chúng ta đi rồi. هيك بتيجوا بس. You saved me. Please help. Look at this. Firebase Echo, this is Python 2-5. I've located and released an allied POW. يلا. وهيك هيحررنا كمان واحد. مين بطخ علينا؟ في واحد هون. okay نمشي. وين نطلع هلا؟ عند ضلنا ماشي لقدام عشان نوصل للطيارة. خلص ان شاء الله يكون عجبكم التحديث، انا والله عجبني. ما دام هدول هون في اشي يعني. لا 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 والله جايين. هات تشوفون. والله شكله هجومنا كان فاشل. يلا اللي بعده. ليش طخيت؟ انا مش شايف. هون في مدفع. وينهم؟ Almost بارد يعني شوي والمكان لقطوني يعني بقول لك انا مش هون. تعال تعال اهرب اهرب انتهى منه. مضاد الطائرات وينه؟ هيو يلا. في عندك اثنين. طيب لقطنا واحد، مش غير واحد انا شايف. الا ما عنده. ابلع. والله ما بتعرف تطخه. أوب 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 أوب. تعال هون تعال هون تعال. دمرنا أول واحد. يلا اللي بعده. مش شايف والله حدا. اوه مات الولد. اجيبه من بعيد بالرشاش. والله جبناه. سلاح مش ثابت. يعني نضل مكملين فوق عشان ننزل عليهم zip line. يلا مفيش حدا. خلصنا عليهم. تقرير ما بعد المعركة. تم تأكيد رصد 8 مقاتلات وأطلقت النار عليها أثناء عبورها فوق هذا القطاع. تم تدمير مقاتلة واحدة نعتقد أنها تحطمت باتجاه الجنوبي والجنوب الشرقي من هذه المحطة. تم الإبلاغ عن مظلتين من قبل المراقبين، أحدهما باتجاه الجنوب من هذا الموقع والثاني باتجاه الجنوب الشرقي. تم إرسال دوريات البحث. لأننا نضلنا رايحين على الجنوب. طيب أنا بقول ليش نضيع ديناميت هون؟ تعمل هيك والله على الفاضي. فجرها. Firebase Echo, this gun is spiked. I took it out. Yes، وهيك خلصنا المنطقة هاي. صار عندنا غارات جديدة. يلا ايش بدنا نعمل هلا؟ نروح على هون على الموقع هذا. ايش في هون؟ مين هاي؟ رحنا هاي. هون فاضي. هاي الموقع. قبل الموقع هذا نروح على الطيارتين المظلتين. هاي بعدين، هاي بعدين على الموقع. يلا. 2-5, good job with that gun. Air Force reconnaissance just sent us this. في كمان محل انكشف. هاي خلص المعسكر. خلينا نضلنا رايحين. والله ممل المشي بدون سيارة. أنا مش موجود. في حدا هون؟ هربنا. المشكلة بينوش هدول. يلا من هون يلا. ولا نلاقي هذا. مول عشاق. حي والله. اخذنا. حركوا حركوا. ايش في كمان؟ في واحدة هون. ليش الدنيا هيك دخنة؟ Oh, I can taste that crap in the air. شو مضرة هاي؟ عيني في المي، ليش بشمها؟ معناش فشك هات تلاحق. هاي الباراشوت وهي الاخ. خلصناها. انا رايح مش راح استنى حدا. هنكمل. ما تكحش قوي. طب بقدر اخد القناص تبعه وخردقهم. هات نضرب هون صاروخ، وهون صاروخ. يلا يلا، وين القتل؟ يلا. والله مش شايف منين اجي. بدنا واحدة هون. يلا راح، يلا. لا لا، شكله الزعيم اللي رايحين ناخذه مات. كم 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 كم. لا لا، هاي. Firebase Echo, Python 2-5. I'm with Private First Class Moses Walker now. He's free. يلا انقذنا. That's good to hear, soldier. We'll see you at the extraction point. Python 2-5, well done. Fighters are standing by. ايوه انقذنا، yes. بس انا بفضل برا مليان. ان شاء الله بكون بيعرفوا. ان شاء الله. عالم أسلحة غبية. خلصنا عليه. يلا ممتاز. جايلكم جايلكم. خلصنا عليهم. ليش معنا في شكل. يلا يلا. يلا وين وين؟ You will die here, far from home. والله ما شايف وين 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 الميكروفون هذا اللي بيحكي تحت شكله. هذا بتفضل اللي برا. Yes، هذا اخر واحد. إنه صار المعسكر. Firebase Echo, Python 2-5. Enemy camp down. We got extra air coming your way. DI! Listen to me. I am trying to help. We Hello. have your friends. هذه Do you تحت. want them to die because of your foolishness? Give yourself up and they will not be harmed. والله ما عارف وين. You have my promise. Shut up, lady. DI, give up. You cannot escape. It is hopeless. يمكن فوق. We will kill your friends if you do not surrender. أيه. This is your final. خلاص هلكتينا. يلا يلا نروح هلا. ايش في هون؟ حقل ارز. طيب وين نروح؟ يلا اطلع اطلع. يلا يا ولد، يلا يا ولد. Big panther roaming around out there. في مضاد للطيارات في المنطقة هون. يلا هات نروح نلاقيه. المنطقة هون هون. ايش هون؟ اعتقد في اشي مهم. يلا يلا يا ابني. اذا اعطونا الشركة تقييم زي كل مرة تحاولهم مش كتير حلو الوضع لانه فيش سيارات. ممل الواحد ضل يمشي هيك. هي في طاق هناك. أوه. هلا اجت القذيفة هيك. في معسكر هون، هي معسكر كبير. شوي شوي يا ولد، تعال تعال تعال. اجينا، تعال هيا هون. تعال يا ولد، تعال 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 هنا. اوه، اخيرا شفنا سيارة. اها، في مضاد الطيارات، مش راح نقدر نستثمر. نقدر نوقف هاي يا ريت. اوه، ليش قصفت الجسر؟ وين بدي اروح انا؟ مش منيح هيك الوضع كده، انزل انا. في اثنين جايين من هون. هات نفاجئهم. لا تعال تعال يا ولد، انقذني. انساهم منهم، انا بفضي لك اياهم، بس تعال. Help. الله يخزيك. هاي السيارة. يلا نضرب عليهم هناك. صح، في مضاد للطيارات. طيب يلا هات الطيارة، هات. أخيرا. يلا يا ولد. لا الآن في كلام. عشرنا. مع انه اصلا راح الجسر، مش مشكلة. انا بوقف هون اشوف. يلا راح. مين ضل؟ ايوه. وين راح؟ ضد الطيارات بتوقع في المنطقة هون. خلاص انزل، نستناه هناك. الله يخزيك، تعال طلع، اطلع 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 ورا. يلا من هون. ليش نضيع السيارة؟ وين نروح؟ اتوقع هون. هو مضاد الطيارات. هيك. أخيرا يا شباب طيارة. أيوة هيك. يلا طخ. والله في قصد جنبنا. لازم نطلع هون. والله توقعت انهم يكونوا هون. يلا. علقات احسن. لا تعال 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 قبل ما تموت. قتلت اللي من هون على الفاضي. تعال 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 يا حبيبي تعال، هجومنا متخلف. تعال. الله طخه. خلص. بدنا هذا، هذا. يلا. تمام. يلا اطلع اطلع اطلع، نجيب من فوق. وين احنا شايفينهم؟ yes شاطر، بس انت تطخ علي. وينهم؟ وينهم؟ يلا اختفوا هلا. Tell those fighter jocks I just knocked out a gun especially for them. في هون ورقة لازم نقرأها. اقرأ. تم إسقاط مقاتلة واحدة، قذف كل الطيران بنفسه، قذف كل الطيران بنفسه وهبطا باتجاه الشمال والشمال الغربي والآخر في الجنوب الشرقي. دورات البحث تقوم بعملها ولم ترسل تقريرها بعد. نطلب من امدادات قذائف عيار 100. شو بدها فيهم هدول؟ السيطرة على الحرائق، معدات. طيب بدهم يعني شو اسمه دعم. okay يا واد يا واد يا واد. A recon flight just checked in. Now that the gun is down, we're getting some fresh intel. يلا في عنا قرية هون، بس قبل القرية بنروح بنجيب ايش الأسلحة. بدنا أسلحة، نشوف مين هون معه سلاح كان. Stay sharp, cowboy. We got visitors. كنت هون وين راح؟ وراح. ايوه. اها يلا نروح نجيب القداحات او ال lighter يعني الولاعات، بعدين نجيب الثانية ونطلع على المعسكر. طيب هيا لهون. ايوه يلا على بعديها. يا خسارة راحت السيارة والله. أنا مش موجود، أنا مش مبين. أي واحد هون. اهرب. في حدا قدامنا والله. والله ما بتبينه. هاي هون الباراشوت. هاي الزلمة خلصنا. نطلع مهمتنا على السريع، انسانة منهم. يلا اركض اركض بس اركض. اسبوني هي اركض. مزبوط نركض هيك. يلا من هلا. اها ندور على يوكل. okay انا هلا عرفت وين يوكل عشان ما نفجرش المنطقة تبعته. اوهو تعال هون هذا شنطة، هذا خليك انت هون. نشوف هون نعمل مربط. هاي الرئيس تبعهم، نعمل لهذا تفجير. لا. Python 2-5, an NVA commander was neutralized. قتلناه. وين الثاني؟ ايوه اكتملت بس. طيب كانت بتنفجر تبعت البراميل ليش؟ okay خلصنا. خد اطلع. استنى شوي استنى شوي. لا راح، يلا. خليني بس دقيقة. قوم قوم يلا ساعدني. Yes وهيك خلصنا وانقذنا التاني. Python 2-5, an enemy camp was located and neutralized. يلا حرك. Fuck out of here. Hey, cowboy. Took you long enough. Yoko, I came as fast as I could. Come on, let's go. Python 2-5 transmitting in the blind. I have specialist boy with me. He's free. Firebase Echo, we copy your transmission, Python 2-5. That's great news. يلا ضل معسكر واحد. هون في معبد. دمرناهم هدول، دمرناهم. هاي هون نرجع، بعدين نضلنا رايحين لقدام. بحث عن How are you, man? يلا يلا. Be cool. Got a job to do. حسب ما مبين يعني احنا مش مطولين، خلاص بدنا نختم اللعبة هلا. تنين معاي، والله تنين بيساعدوا. اها لهذا السبب نقاتل. يا عالم احنا هون كيف بتطخ علينا؟ ايش هذا؟ لا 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 لا، تمساح. علقت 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 علقت. والله هيو. مات. والله حلو، في حيوانات هنا. يلا اهجم. هيك قوتنا تضاعفت لانه صار في معنا تنين. كيف بدنا نوصل له هذا؟ من فوق، okay. قوم. يلا. Thank you. Let me tell you something. Python 2-5 found one friendly POW. I got him out alive. طيب في هناك ضوء. اهلا يما. Yes فلخناه. ابعد ابعد ابعد. والله مصيبة علق هذا. يا حبيبي تعال. دي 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 دي, دي. هذه مع تماسيح هاي. ما ماتش يعني ولا شو؟ منين اجاني هذاك؟ طيب يلا، ايش المهمة هلا؟ احنا شوي بنوصل والله. انا شايف هون جسر حراسة. يلا شايف هناك ضوء. يلا قربنا نخلص. استنى، ايش الضوء اللي هناك؟ كنا هون. استنى، احنا لازم نطلع هيك هلا، رايحين غلط كنا. انت جيب هذا وهذا. I'd do anything for you, brother. انا بجيب هذا. يلا Looks Yeah. like we got company. يلا اللي بعده. هيك احسن، هذا مع كاتم والله. يلا حررنا المنطقة. خلص. يلا ايش ضل هون؟ هات نشوف المهمة. يلا اهرب هلا، عندنا تحديات خلصناهم تقريبا. لائحة ميت، مين هذا؟ جوكر. طيب موسى بيوكل، خلص بدنا نهرب هلا. وين الطريق؟ يلا دغري، يلا الأمام. انتوا التنين. لا لا امشي، يلا امشي. هون في ما مضاد للطيارات. يلا لازم ندور على مضاد الطيارات. يلا ندمر هذا ودغري على الهروب. يلا اسرع اسرع. مات واحد يعني من شو اسمه جنود. Roger that. Oh shit! Yoko! This AA gun's down. I just took it out. Python 2-5, good job with that مات gun. كمان Air واحد. Force reconnaissance just sent us this. شوف القبو. يلا يلا اقرأ. بعد الاستيلاء على هذا المدفع لقد عملنا على دعم قواتنا الأرضية التي تهاجم القاعدة. إضافة إلى ذلك لقد أتقنا مقاتلة الأعداء. تمت رؤية الطيارين والاقتفال من المقاتلة يهبطان بالمظلات باتجاه الغرب واتجاه الجنوب من هذا المدفع. المظلة باتجاه الجنوب قد تكون انجرفت إلى الضفة الثانية من النهر. لا يمكن إرسال المجموعات بسبب عمليات القتال المستمرة. حلو، لقينا كمان اثنين. بس ده ليش مات الشرطي الثاني؟ والله ما فاهم. جندي ضدي. لأنه هاي في هون قداحة، بلدة محترقة، قيادة، هاي الثانية. بنروح على هاي، على هاي وخلص نهرب. يلا ما ضل اشي يا شباب. ان شاء الله هذا معنا ما يموتش ان شاء الله. يوم هلا بطريقة تكتيكية ما بدناش يموتوا اللي معنا. خلص اخر واحد. هاي ها. وين الجندي؟ والله ما شايف. هيو يلا واحد ضايل، اخر جندي هيو هون، بعديها على المعسكر، بعديها اهرب خلص. بحافظ على الشخص اللي معي. طيارة. اوه بهاي تحاول. لا لا بدناش شفنا الطيارة. خلاص هذا عرفنا وين نرجع لها إذا بدنا. بدناش طيارات. بعدين مين اللي طلع علينا؟ هيك نروح. يلا خلص على المعسكر. اركض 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 يلا. اوه والله بيساعدوا بعدين. خلصنا نعم يلا. ارفع الايقاع يلا. يلا بعد. هذه سكينة. وين هذا؟ في ضل واحد. أنا هون. في واحد وين هو؟ يعني لازم ندور في البيوت هلا. نسكر. في اشي هون. يلا. حرك. Fire base Echo, this is Python 2-5. Yes. Located and released an allied POW. هيك يا شباب يكون حررنا المنطقة. Python 2-5, a hostile camp was neutralized. Okay، وين نحن؟ يلا ارفع الايقاع. Okay يا نشوف هون على الخارطة. هذا ال number هذا ايش في هون؟ لا يا شيخ لازم نرجع لها هاي. ليش ما بيناش من الأساس؟ هاي خلصنا كل المعسكرات. يلا الأسرى ضايل واحد. خلصنا كل الولاعات. يلا يا واد. شو طلع لنا سيارة هلا في الطريق؟ يلا هذا إذا ما في إشي، هذا مجرد أظن أيوة عقيد. تفجر تفجير المنطقة. سيارة ماشي، يعني هون في سيارات رايحة جاي، ممتاز عشان نضلنا هاربين. Watch out, Python 2-5, got a load of snakes coming your way. يلا هات ننزل لهم. ما فشك، هات سلاحك هات. ايوه ايوه. ابلع. Python 2-5, an NVA commander with neutralized. Looks like you're a forward air controller now. Call if you have any targets for the attack jets. Yes. خلصنا عليهم. يلا على الآلية تبع رصاص. وينه هو؟ هاي عجولة السيارة مجانا. شوي برجع لكم متخافوش. لازم يكون في رهينة هون. ايش يا متاهة؟ طب هو وين جثته اصلا؟ اي والله بقول في اشي جوا. ايوه. لا سبب أنه شقيقه قتل. توقف، تم الاشتباه مع وحدته بشكل كبير في المنطقة المحيطة بكوانغ تري، حيث قتل في اليوم الثاني من القتال. توقف الأمطار الغزيرة والقصف معاد مستمر جعل الأمر ابتعد جثته مستحيلا. توقف قلوبنا معك في مصابك. توقف. يلا نكمل خلاص. سمعت انه في سيارة برا، خلينا. في صوت صدى صاير مع الشتا شكله. وين هذا؟ وين السيارة؟ مش منيح الوضع. خلاص نرجع ندمر هذا، نشوف شو خلصنا، شو نلاقي تحديات. ملاقيتش هدول. ننزل على الشارع بلكي لقيت سيارة. هاي في سيارة، شكرا. انها رصاص رصاص. يلا يلا اطلع. قرأت جنبهم ولا كني بعرفهم. لسه بعيدة. نسيت نسيت، فكرت المنطقة جنبنا. اطلع اطلع اطلع. يلا اطلع يا ولد. هذه مزارع الرز، بتعرف كيف تكون مايلة هيك. Back home, pretty boys with money are voicing the duty. They are enjoying life and chasing your girl. الله يخلع عليك. يلا طب وين وضوء الطيارات يعني؟ انا بدي اكمل في السيارة. يلا هدف اللي جاي. مش تطلع اهلا وسهلا، بدكش بلاش. يلا يلا. إذا هيك لازم نرجع نفس الطريق، بلكي لقينا جسر ولا اشي. خبطنا. وصلنا يا شباب. Python 2-5, we need some help here. We're bracketed by two AA guns and they're hammering us. See what you can do, will ya? You better move! لازم نساعدهم. يلا بنعمل ايه؟ حمي حمي الجهاز. يلا هذا كيف تفجره مش عارف. اها لا. الله يخزيني بس. I just took out one of their AA guns. انش انش. يلا. وين الثاني؟ أين هو الثاني؟ We're getting killed by those AA guns here. ايش جابه؟ ايش جابه هون هذا؟ اوه هذا اطلع فوق، انا مش عارف وينه. هذا شوف على الخارطة مبين. لا والله ما مبين. معقول هو هناك؟ المهمة. ايوه هم اللي بيضربوه. ايوه دمرش. بدناش يعني. Okay. Yeah. Second AA gun's down. We got visuals. اوه Thanks, man. Now we need to clear the LZ for the dust off يلا. bird. Python 2-5, we have multiple flights of fighter jets holding inbound. Whatever you need, we can do. They're all yours. Put them where they'll do the most damage. وين نضرب وين؟ أوه. يا عالم حدا نعرف مين اللي بضرب. هذا شكله هون. ايوه في واحد هون. ايوه هون. Your LZ is green. All clear. Got another job for you, Python 2-5. We think there's some documents up at the top of the base. Might have some intelligence value. Can you grab them on your way out? Okay يلا، في معلومات لازم ناخدها ونضلنا هاربين. يلا اهم اشي انه اخذنا واحد من الثلاثة، الاثنين ماتوا. الوثائق خلاص يلا قبول. I grabbed everything I could. Looks like we got more company though. لا هناك company. يلا نهجم. اقعد هون، تحرك. ليش متعطل؟ Any second now. Keep your head down, buddy. يا لا لا خليك هون. No, I can't do it. I've got your target, Python 2-5. Stand by. هون هون هون. حصل. Falcon 02, after weapon release, egressing 3,000 feet. Any second now. Keep your head down, buddy. كمان واحدة، كمان واحدة. Sorry, Python 2-5. We can't hit that target from here. يلا. Python 2-5, I'm starting لا لا. my run. ضربنا ضربتين بس. يلا. يا حرام ولا. Falcon 02, after weapon release, egressing 3,000 feet. Python 2-5, I'm starting my run. Egress will be at 3,000. لا لا تعال هون. فشك فشك. تعال هون. We got incoming enemy دمر helicopters. مروحات. يلا قوم قوم قوم. Thanks. Good to go now. All right, you're all clear here. LZ free. Yes. أوه. أخيرا. ايه خلصنا التحديث كله يا شباب. غير المقعد. Are you two all that's left? للأسف ماتوا هذول. I heard you're a door gunner. How about showing us what you can do? أنا لسه ما خلصت. يا عالم اركزوا، مش عارف اطخ. Bye bye. خلص ندمر هون اشي تيجي ماشي بالتدمير. مليان. راح جدا. Yes خلصناها، انقذنا 3، انقذنا 4 من 5 مضادات كلهم، القادة 3 من 4، معسكرات حررناهم كلهم، ولعت 8، مكبرات صوت 4، 90% ختمناها. يلا انت. وهيك يا شباب نكون وصلنا لنهاية حلقة اليوم. يا ريت إذا عجبك المقطع تعطينا أحلى like، وإذا ما كنت مشترك في القناة تشترك فيها وتعطينا رأيك فيها. والسلام عليكم.